حقا مدوار عنده قلب حقود جدا جدا، هو يصفي حسابات محمد زروطي على ظهر شبيبة الساورة، معروفة العام والخاص يعرفها. هو مراد تعلم مع واحد اللي ولات عنده la vision مليحة. لما كانت القرعة كملت القرعة، الهاتف تاع دبيشي كان يصوني بزاف. انا ما نقولوش الامين العام، نقولوا غير دبيشي parce que ماهوش بلاصتو هذيك، بعيد عليه بزاف، parce que الامين العام لازم يكون نتاع الجزائريين كاع، ما يكونش تاع جهة واحدة. هو نتاع جهة واحدة معروف، اللي جابوه نتاع الجهة اللي راه معروفة ولا راه يخدم ليها باينة. هو مراد كان intelligent، très intelligent، شاف التليفون تاعه يصوني بزاف. لما كملت القرعة، كي قرب حداه لقاه مدوار يعيط له في الهاتف باش قال له دير déclaration تاع les stades. بمعنى واش هذه؟ كلشي مسطر، كلشي مدبر. الكلمة اللي قالها نتاع شفع عليها، اللي قالها لي واه، قال لي شفع عليها مليح مليح مليح. هذه راه خرجت لي اليوم، خرجت هذه. نطلب من معالي الوزير الشباب والرياضات التدخل عاجلا ورئيس الجمهورية لانصافنا. هذا البرنامج برعاية شركة بروتيليس لمواد التجميل. بروتيليس، الجمال للكل. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في.